نشوف الكيس دي مع بعضينا. بيقول best method، أو السؤال ده يعني في الإملي Egyptian Medical Licensing Exam. بيقول best method used to reduce nosocomial infection في neonatal intensive care units is، وحاطط مجموعة حاجات. هو من المعروف إن كلها حاجات لطيفة ومهمة، ولكن أكتر واحدة ثبت statistical إنها ممكن تقلل معدلات الهوسبيتال acquired infection في neonatal intensive care units هي هاند واشنج. الهاند واشنج اللي هو ده الاجابه اللي ايه اكتر حاجه لقوها ريليتد لتقليل معدلات النوزوكوميال انفكشن في النيونيتال انتنسيف كير يونتس. فطبعا النوزوكوميال انفكشن ممكن تعمل كذا انواع من الانفكشن، من يورينال تراكت للسيرجيكال سايتس، روور ريسبيراتوري تراكت انفكشن، كوتينيوس الى اخره. ووجدوا ان الهاند واشنج زي ما احنا شايفين كده من الحاجات الرائعه في منع النوزوكوميال انفكشنز في النيونيتال انتنسيف كير يونتس. عندنا حالة interesting جدا الحقيقة. 68 years old woman presents the emergency department complaining of early satiety and vomiting immediately after eating. يعني satiety أو على طول تشبع، وvomiting بعد الأكل. 10 weeks prior to her presentation, she was treated as an inpatient for an episode of gallstone pancreatitis. يعني دي حالة gallstone pancreatitis واتعالجت منها، خرجت بدأ يجي لها أعراض غريبة اللي هي early satiety و vomiting على طول بعد الأكل. And is waiting laparoscopic cholecystectomy. يعني هي متشخصه جالها ابيزود اوف جول ستون بانكرياتايتس ومستنيه لاباروسكوبيك cholecystectomy. On examination she is well. Her heart rate is 78 beats per minute. Her blood pressure 140/78 and temperature 36 ونص. يعني ما فيش شيء يعني يعني غير عادي بشده الى الان، باستثناء الكومبلين ده والهيستوري ده. Examination of her abdomen revealed. تعالوا بقى الكلام الكبير. 20 times 15 centimeter epigastric mass which was smooth, fixed and fluctuant in nature. It is pulsatile but not expansile. يعني مش انيوريزم بس بتتحرك معاه. الماس بعد جول ستون بانكرياتايتس اللي تتكون وتبقى اكسبانسايل، معذره تبقى pulsatile but not expansile، يعني بتتحرك بس لقدام مع الاورطه. دي حاجه مع كل نبضه اورطه وموجوده في هذا المكان ايبيجاستريك ماس، غالبا بانكرياتيك سودوسيست بتتكون وتروح عامله الماس بالمنظر ده وتتحرك مع كل نبضه في الاورطه، فتبقى بالساتايل ولكن مش اكسبانسايل. اكسبانسايل هي جميع الاتجاهات، دي بتاعت انيوريزمال دايلاتيشن في الاورطه، لكن بالساتايل هي بس بتتحرك لقدام، مش بتكبر في كل الاتجاهات. فدي تيبيكال ماس قدام الاورطه بعد هيستوري اوف جولستون بانكرياتايتس متشخصه، والهيستوري بتاع الساتايتي السريعه والفوميتنج ووجود الماس في الاكزامينيشن. دي تيبيكال بتاعت حاله بانكرياتيك ماس اساسا. You are able to get above and below the mass from the following list. Select the most likely cause of this intra-abdominal mass. دي طبعا مش سبلينوميجالي، ما بيبقاش بالساتايل كده، وابدومينال اورتيك انيوريزم بتبقى اكسبانسايل في كل الاتجاهات، دي ما كانتش اكسبانسايل. هايبرتروفي البايرولس ما يديش الاعراض دهيت ومالوش علاقه بالميديكال هيستوري ده، لكن بانكرياتيك ابسس ده كان هيبقى معاه فيفر جامده جدا، هنا كانت تمبريتشر عاديه. بانكرياتيك سودوسيست هي اقرب حاجه لهذا الموضوع، وهي لما نيجي نشوفها البانكرياتيك سودوسيست اهي واحده اهي منهم اهي، شايفين كل دي جايه من ادي البانكرياس اهو وطلع منه سودوسيست قد ايه اهي، وادي رسمتها الالستريشن وصوره حقيقيه ليها بالراديوجرافي. A pancreatic pseudocyst is a circumscribed collection of fluid rich في البنكرياتيك enzymes والبلاد والنيكروتيك تيشو، بيتعمل كده حوالين البنكرياس. usually occurs as complication of pancreatitis. حصلت واتجمعت الانزيمات والبلاد والنيكروتيك تيشو، عمل سودوسيست بالمنظر ده، وهو ده اللي مدي الاعراض اللي شفناها، ولذا تشخيص الحاله هي بنكرياتيك سودوسيست.
كانت بالساتايل وماس في المنطقه اللي فيها البنكرياتايتس، وبعد الهيستوري ده ومع عدم وجود فيفر، كل ده يمشي مع ايه؟ البنكرياتيك سودوسيست. واخترناها لان قلنا مفيش فيفر يعني مش ابسس، بيقول ان هي بالساتايل مش اكسبانسايل يعني مش انيوريزم. سبلينوميجالي تو فار من القصه دي خالص طبعا، فهي حاله بنكرياتيك ايه سودوسيست كما ايه راينا مع بعض. The most common congenital fetal malformation في الديابيتس mellitus is VSD ولا الانكيفالي سباينا بيفيدا سيكرال اجينيسيس. الحقيقه هو نقدر نقول حاجه هنا، هو الاجابه السؤال ده الموست كومن هم الفي اس دي والاي اس دي في الديابيتكس، بس اللي مور سبيسيفيك السيكرال اجينيسيس. فهو كان في سؤال تاني في الاملي بس كان ينبغي تتحط الكلمه بوضوح شويه عنده، اللي هو ان الموست كومون يس الفنتريكولار اتريال سيبتال ديفكس، لكن المور سبيسيفيك للدايابيتس حته موضوع السيكرال اجينيسيس. فعندي في الدايابيتكس هنا زي ما احنا شايفين دايابيتك ماذرز، الاي اس دي والفي اس دي الاثنين دول ايه من اشهر ما يمكن ككونجينيتال ايه ابنورماليتيز. فحينما سئلنا هنا ايه الموست كومن بالنسبه للدايابيتك ماذرز كانومالي، في اشهر حاجه بتجي لهم او بتيجي للاطفال بتوعهم اللي هي ventricular and atrial septal defects cardiovascular يعني. عندي بعد كده a 2-year-old girl developed a rash on her legs. ده next جايب صورة الراش اهو. الراش ده في حاجة صفة معينة، شايفين الدايرة دي في النص وبعد كده دايرتين اهو، دي اسمها تارجت ليجن. يعني بتاعت حاجة اسمها اريثيما مالتيفورم، بتحصل كرياكشن من أدوية من انفكشنز. فهي دي طفل عندها سنتين وجالها الراش بالمنظر ده في التارجت ليجنز اهي. The next day she is brought to the surgery by which time the rash was spread to the rest of her body. يعني very fast spread. دي typical حالة ايه؟ اريثيما مالتيفورمي اللي بقول لكم عليها، اللي بيبقى معاها التارجت ليجنز بالشكل ده. هو في الدرماتولوجي بتتشخص من شكل الليجن اهي، دي تارجت ليجن اهي، وادي التارجت ليجن. تارجت ليجن ثانيه دي سكين اميون رياكشن بيحصل من الانفكشن زي ما قلت لكم او الميديكيشنز، والشكل ده اسمه تارجت ليجنز، وده كاركترستيك لموضوع الاريثيما ايه مالتي فورمي. فهو يوم ما جاب لنا الحاله دهيت كده اهوت ومعاه التارجت ليجنز وراش وفاست سبريد، يقصد ايه؟ اريثيما، او الاجابه اريثيما ايه مالتي فورمي، اللي مشهور فيها ايه التارجت ليجنز افتكروا. 5 years old child presenting with lethargy, respiratory distress, wheezes, cold extremities, blood pressure 60/30 يعني hypotension جامد قوي. طفل عنده 5 سنين عنده weakness جامده، respiratory distress, wheezes, البلاد بريشر واطي جدا، البلس ويك، ده داخل في شوك. He received an injection of unknown drug just a few minutes before developing these symptoms. يعني اخذ دواء بعدها بدقائق دخل في severe hypotension respiratory distress وويز. دي حالة anaphylactic reaction ما فيهاش مجال للهزار. What is the most appropriate management؟ في أي emergency زي كده هم أساسا بندي intramuscular ايه adrenaline، دي في الانافيلاكتيك رياكشن دي أول حاجة بتتعمل لما تدخل في شوك وريسبيراتوري ديستريس ويز. ولكن كقاعده عامه في الطب بنعمل الاي بي سيز دايما لازم نبص عليها الاول في اي emergency، اللي هو اللي هم اساسيات في التروماتولوجي، علم التروماتولوجي والامرجنسي. بنشوف ايه الاير ويز دي نمره واحد، والبريذنج اخباره ايه، وبعد كده السيركيوليشن هي ترمز ليها اي بي سيز اير ويز بريذنج سيركيوليشن. وبعد كده نروح او مش بعد كده اللي في سرعه البرق نكون مدين انترا ماسكولار ايه ادرينالين على طول حتى من فوق الهدوم. وده طفل ايه في نفس يعني اصغر شويه، لكن كونسبت الايه الايديما اللي في الفيس غالبا بتبقى ومعاه ريسبيراتوري ديستريس ويدخل في شوك. بعد دواء اخده هذا العيان او الطفل ده على طول ندي ايه انترا ماسكولار ادرينالين ونعمل الاي بي سيز بتوعنا. كانوا دايما يدرسوا لنا في الايام ما عملت زمان الادفانسد تروما لايف سبورت اوف ذا امريكان كولج اوف سيرجنز، كان يقول لك لازم يعني يكون العيان بينزف ايه ويقول لك تشوف لي الايرويز يعني ويسقط ناس عشان ما بصوش على الايرويز، ركزوا على البليدنج مثلا او ركزوا على فهي دايما الايرويز
والبريذنج اخباره ايه، وبعد كده السيركيوليشن نتاكد كله ده تمام وضعه ايه، نبص عليه وندي الانترا ماسكولار ايه ادرينالين على طول في لحظات ممكن تنقذ حياه ايه هذا الطفل او هذا الانسان. فبكده نبقى ايه ناخد بريك ونعمل ايه الاسئله اللي بعدها ايه مع بعض.